سلام شيرات، ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم تكون مليحه. شكون اللي خاصها طوا serré ومازال ما شراتش تاع رمضان؟ راه كاين هذا en face اللي يخدم الفاتح في ال centre، في الكفا تاع ال centre. Normalement هاد la ruelle كاع تعرفوها، جيت la mairie، الباب تاع la mairie، وقدبوا الطريق tout droit، عنده كاع le choix. كاين طابليات كيما هاك مكتوب فيهم رمضان كريم. كاين طوا serré كيما هاكا، كاين تاني هاك، كاين هاد يبيع غير طوا serré. ابراهيم ابراهيم. كاين تاني هاكا. هادو سقسيته، قال لي غاليين شو هذا 40 مليمتر parce que جاي غليظ وشباب. كاين تاع 20 mille، كاين تاني كيما هاكا. هذا يخدم غير طوا serré وعنده تاني les nappes. شوفوا عنده les nappes، عنده même سرابيس كيما هاكا تاع باش عشرتو. كاين تاني طوا serré هاكا واجدين. عنده هادو les transparents. انا ديت هذا، عجبني، نبغي ال rose. هادو 25 mille، هادو 25 mille المتر. كاين تاني les assiettes بلاصة كيما هاكا. كاين لا خاطرك خاطرك، انا نفوت منه معليش، خاطرك. كاين تاني هادي ضيعت والو، اسمح لي. كاين هاكا قرا تشوفوا، خلو مرا تفوت نوريكم في خاطركم. تفضلي سمحي لي. كاين تاني هاكا، كاين هادوك تاع رمضان كريم قال لي 25 mille جايين واجدين. كاين تاني طابليات هاكا. كاين المهم هذا الحانوت يبيع غير طوا serré. المهم الشيرات ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ما تنسوش ديروا لي abonner، ديروا لي j'aime. ان شاء الله في فيديو جديده.